كمشاهد مش بقى ولا صحفي ولا لا. انت قلت لي حاجه لفت نظري ليها، دي حقيقه ممكن بس انا زي ما قلت لك ان هو برضو احنا يعني انت رمضان سيزون، و انا ممكن افكر زي ما انت بتقول انا لا ما اعملش اعمال كتير عشان ما احرقش نفسي، وفي حد ممكن اكبر مني يبقى عنده مسؤوليه اكبر وراه، فبالتالي عايز يشتغل عشان عايز يعمل فلوس اكتر، فاهم؟ فبياخدها بالمنطق ده ان هو سيزون خلاص، ان هو ممكن بعد السيزون ما يشتغلش مثلا سنه، وده بيحصل. ف شايف ان في ناس كتير شغاله في المجال دوت عشان الفلوس مش عشان تأدي حاجه او هي حابه الموضوع ده؟ بص احنا مش بنضحك على نفسينا، لا ما حدش بيشتغل مش عشان خاطر يعني ما فيش احنا بنشتغل في الاخر عشان احنا عايزين يبقى فيه مقابل، فاهم؟ بيبان مين بيمثل عشان فلوس وهو ما عندهوش اداء وما عندهوش روح، ومين بيمثل هو فعلا هو فعلا ممثل واحنا حاسين ان هو شاطر، فاهم؟ فبيبان. لكن يعني اي حد ما عندهوش حاجه حقيقيه مش هيثبت كتير.